معكم اسبو هنا، ونبدأ المباراة الأولى للمنتخب السعودي. الله يستر. اليابان، طلعت اليابان هي وأمريكا الصراحة أقوى منتخبين في المجموعة، والله يعين. أمس اليابان لعبت ضد فرنسا وفازت عليها 2-0، واليابان هي المركز الثاني على المنطقة حقتهم، لأن كوريا الجنوبية طبعا في المجموعة، وكلنا نعرف كوريا الجنوبية قد إيش قوية. اوفرواتش ليج كلهم من كوريا، لكن الآن عندنا اليابان هزموا فرنسا هزيمة شنيعة أمس. هذا هو الفريق الياباني، يتكون من ما خلونا نلحق. شوف الإبداع اللي صار أمس، شوف كيف. الله المستعان. وحتى بالشخصية الجديدة شوف لحقوا يبدعون فيها. شو كيف عشقهم. هذا الفريق السعودي يوبي كوارتز كي اس اي هاكو سير ماجد، وما معهم يزن زي ما نشوف. يزن اكل باند وما يقدر للاسف يلعب، فاستبدلوه بيوبي. طبعا هذه اكيد جايبينها من قبل البطولة، هذه المباريات اللي شفناها امس، عشان تعرفون ليش امس او قبل امس شفنا السبع مباريات كاملة وشفنا الابداعات هذه كلها. شوف ما يجيبون ابداعات يزن لانه ما هو موجود. هذا حاقدين عليه الشركة باين، جايبين ابداعات كل الفريق اللي هو. When I asked them if they felt like there were any challenges against KSA or USA, they said no challenges per se, but we believe we can win as we always do. إيش الثقة هذه؟ In the US is very different from Japan, so they're still acclimating to. يقولون ما في تحدي قدام فرنسا والسعودية، يشوفون أن السعودية ولا شيء. كلام يخوف الصراحة، كلام يخوف. خلينا نشوف ونتحقق هل هذا الكلام مكانه ولا لا. أنا شخصيا خفت. شفت لعبهم أمس خوف. سوي راحت مع اليابان، وداني راح مع اليابان، اثنين ضد، وحتى جوني راح مع اليابان، كلهم مع اليابان. كينجدوم اوف جابان تم التأكيد. الفريق السعودي على اليمين، الفريق الياباني على اليسار. الفريق الياباني يقول ان الفريق السعودي اللي على اليمين ولا شيء، ما هو تحدي. مين المتوتر؟ والله اليابانيين متوترين اكثر شايفهم. الجيم الاول راح يكون في بوسان. الخريطة الاولى باختيار عشوائي، اللي ينهزم في الخريطة الاولى يختار الخريطة الثانية، اللي ينهزم في الثانية يختار الثالثة، اللي يفوز جيمين ياخذ المباراة. يعني ما في حاجة إذا فاز الفريق الأول الخريطة الأولى والثانية، ما في حاجة للخريطة الثالثة. ونبدأ 5 ثواني يا شباب. عندنا الفريق الياباني يتكون من اللاعبين نيكو، كيو، كي اس جي، كلاود ومنت. الفريق السعودي يتكون من يوبي، كوارتز، كي اس اي، هاكو، سير ماجد. نشوف نيكو اختار باستيان، كيوكي اختار سيمترا، كي اس جي اختار سيجما، وكلاود اختار بابتست، ومنت اختار برغيتا. يوبي اختار مي، كوارتز اختار باستيان، كي اس اي اختار سيجما، هاكو لوسيو، سير ماجد بابتست. في عندنا 2 باستيان وفي عندنا 2 سيجما. كيوكي غير اختار ايكو، الحين ما عندنا واحد يوقف ايكو. يلا بسم الله، أول التحام يا ناس، أول التحام. نيكو تم قتله ما شاء الله على طول، وتم قتل كي اس جي وكلاود. السلام، الفريق السعودي يتقدم. هلو، مسحوهم، روح. هذا الكلام اللي نحبه. أول معركة، أول مواجهة، السعودية استحلوا عن نقطة، وهذا شيء مطمن. إن شاء الله يستمر المستوى زي كذا وما يطيح، وإن شاء الله الفريق الياباني كمان يستمر مستوى زي كذا وما يرتفع. ما شاء الله
ولا زال المسح. يوبي راح برقته مسحت اثنين، ولكن السعودية قدروا يسترجعوا، ولا زالوا السعوديين مسيطرين على الماب. هذا شيء كويس. الحين نشوف الهجمة الثالثة من اليابان. في الهجمة الثانية قد تخلصوا من لاعبين. كوارتز قلت واختار مكان مرة كويس. يا سلام، نزل عليهم في الحشكة ما قدروا يتحركون. لا يقل عن رميتين جات فيهم. وبتستفعل البوابة، الله يستر، كلهم متمركزين عندها. يا ولد كل واحد قتل واحد. حلو، يقول لك مي اشتغل شغل صح. مي مع انهم سووا لها نرف، مع ذلك مسحهم يوبي. حلو والله، انا كنت شايل هم يوبي يا ناس، لكن الان تطمنت. يوبي لعبوا تمام ما شاء الله، ان شاء الله يستمر كذا. كيوكي نازل من تحتهم على باله ما حد منتبه له. كيسي فعل الالت لقط له واحد وقتل سيجما الخصم. كوارتز مسح كيوكي. ايكو السعودية اخذوا النقطة الاولى ما شاء الله بكل سهولة، حتى من غير لا يوصلونها اوفر تايم. So as a result, the Bastion's not going to be able to put out that insane amount of pressure that's keeping Kingdom of Saudi Arabia. Bastion حقهم. The second that Yubi hears that ult line, he knows that he has an absolute free field to be able to. نيكو غير اختار سوجون. هل راح يكون تغيير كويس لهم ولا لا؟ النقطة الثانية، وغير اختار سيمترا عشان تسوي لهم تليبورت. But it looks like Team Japan aren't actually going to stick with the Echo. They've decided that they're going to try and mirror with the slight caveat. سوى التربات ورجع سوجون. السعوديين تقدموا في اليسار كلهم، وصلوا النقطة وبدأ الحرب وضغطوا ورجعوهم كويس. الآن متقدمين السعوديين أكثر. شوف كلاود ايش راح يسوي، يحاول يداهم، ما حد منتبه له والله من السعوديين. انتبهوا له يا ناس، انتبهوا له. Backline is harassed. Sports goes down early to Hughley, but also KSA is able to find KSG. Again, also the main player of Japan defined too. Surge Majak goes down. Also onto Yubi will find his counterpart. KSA comes through, tries to find him with the rock, but is met with the rest of Kyuki's team. Japan, amazing first fight for them. They're going to قتلت سيجما. KSG, by the way, is coming back on the Doomfist. قبله قتلوا مي حق السعودية. يوبي. Team Japan have used the Doomfist to absolutely disrupt these Sigma استحلوا اليابانيين عن النقطة. تقسموا فريقين اليابان، قسم 3 وقسم 2. كيسي نزل لهم بالدوم. هذا بدع أمس ضد فرنسا. لازم ينتبه كيسي منه ويتخلص منه سريع. ايه باقي شويه ويطيح. طبعا الدوم صعب انك تطيحه. حلو. الحرب قوية على النقطة، كافيين تقريبا، لكن في عدلوا اليابانيين دافعوا والله. But like you said, Team Japan were able to retain control of this point, and yet again they're going to try and disrupt
Kingdom of Saudi Arabia's approach. Nico just looking to try to charge up. الله يستر. طبعا اليابان يعني متدربين يلعبون مع أقوى منتخب في العالم اللي هو كوريا الجنوبية، فالله يستر. عارفين كل التركات اللي تصير من أي لاعب، كل الشخصيات بكل القدرات في كل الأماكن كل الخرائط. ولكن الآن يلعبون ضد السعودية، هل يقدرون يوقفون السعودية بلعبهم وطرقهم اللي يمكن ما حد قدر يطلع لها مضاد؟ لكن للأسف ما في يزن. حلو كويس، متكافئين الآن 3-3. اوفر تايم، النقطة لازم يستحلون عليها. كي اس اي موجود بالسيجما، نيكو لسه لا زال موجود. كوارتز يحاول يقنصه. حلو، كسروا النقطة. كويس، سيجما والله انه بطل. Too many off angles for Team Japan to be able to try and hold on to, but the fact that they're able to force Quartz into throwing in the overclock is absolutely huge because Team Japan are in final fight territory. Kingdom of Saudi Arabia have absolutely no ultimates to last them through this next Sigma fight. ضد If they get الدوم. caught out by the blizzard that Kyuki is trying to set up on the flank around drum, الدوم دخل النقطة. this round is done and we go تخلصوا منه. الدوم في النقطة، ما هو داري عنه سيجما. شافه، يا سلام، حشكوه. حلو، خلصوا من الدوم، شيء مرة كويس. التانك حقهم راح. أحيا كلاود، أحيا كلاود، قتل اثنين. قتل حتى البابتست. استحلوا على النقطة وعدلوا النتيجة 1-1. يا ساتر. المعركة الأخيرة كلاود بدع بالشخصية الجديدة. متى يمديهم يتفننون بلاري ويوصلون المستويات حقة البطولات العالمية هذه على طول. percentage as well. They needed to be able to regroup and pick apart a player from Team Japan on the approach so they can not just keep themselves ahead in terms of that point percentage but also buy themselves the time to be able to build up those. نيكو رجع على الباستيان، إن شاء الله يندم مرة ثانية. كوارتز كمان أخذ الباستيان. في عندنا كي اس جي وعندنا كي اس اي. مرة ثانية 2 سيجما 2 باستيان و2 بابتست. من راح يكون أقوى؟ حلو، ما أبدع. حلو كويس. قتلوا كي كلاودو كيكي. انتبهوا نيكو. كويس، انتبهوا تخلصوا منه مع انه سوى دمج. اليابان أخذ النقطة للأسف. تقدم اليابان الآن. اللي يفوز في النقطة هذه ياخذ المباراة الأولى. نص المواجهة تروح يا ناس، نص المواجهة هي في الجيم هذا. كويس، كوارتز تخلص من ايكو. الحقه. كويس، لحق بريجيتا تخلص منها مع هاكو. يوبي تخلص من بريجيتا. لا مو بريجيتا، اليمين. المهم ان السعودية الحين اخذ النقطة، يحاولون يعدلون. باقي لهم الان استحلوا على تقريبا النص، باقي شوي يوصلون 33. باستين سوى الالت حقهم. نيكو اختار اماكن كويسة لكن كويس هربوا منها، ما في الا مي. تأذت شويتين سيجما. حلو، الى الان الشغل تمام. باستين حقهم الالت حقه راح على الفاضي. كي اس اي تخلصوا منه لكن يوبي، لا اليوبي تخلص بس من الالت حق ايكو. نيكو الباستين الأقوى. نيكو الباستين الأقوى تخلصوا منه.
السعودية وصل ل 46 وانكسر. استحلال حقهم، واليابان الآن جالسين يلحقون ولحقوا تقريبا، عدلوا النتيجة الله يستر. قبل النص 50% تم كسر النقطة 3 مرات. كويس كوارتز خلص من سيجما. هاكو لأنه ما في يزن الآن، ما صار يختار ميرسي، صار يختار لوسيو. حلو. السعودية قدروا يرجعون اليابانيين شويتين. يلا استحلوا على النقطة سريع. حلو، ما وصلوا حتى اليابانيين 75%. واو ايش الجيم هذا؟ النقطة تم الاستحلال عليها 4-5 مرات. يلا بسم الله يا ناس، هذا النص الأخير من المباراة لا شك. لازم بس ينتبهون من نيكو باستيون حقهم لعيب. كويس هاكو سوى الألت حقه، انقذ كي اس اي. Do they have the damage to find anybody? Japan actually get us hide around this. This is amazing team play for them. شوف اليابانيين كيف متجمعين. Quartz also still has that artillery strike. ماخذين الهاي جراوند. Will have the ultimate advantage in just a second. نزل سيجما حقهم، يلا افتروا فيه. كوارتز سوى الألت، ما قتل أحد للأسف. يوبي لو. كي اس اي كيوكي حقهم راح. كي اس جي راح. كي اس اي راح. كل الكي اس راحوا. هلو. ما شاء الله تبارك الله يا ناس، اخذنا النقطة الأولى، فزنا في المواجهة الأولى اللي هي أهم حاجة. الحين نص المواجهة الجيم الأول أخذوه، بقي لهم بس جيم ثاني ونهزم اليابان، وإذا هزمنا اليابان نشيل هم بس أمريكا. مواجهة مرة مهمة هذه يا ناس، إذا فزنا هنا نقدر نضمن أقل شيء المركز الثاني، وإذا أخذنا مثلا المركز الثاني وأمريكا الأول كذا نتأهل. المواجهة هذه مهمة، والجيم الأول ضمناه في الجيب، وباقي الجيم الثاني بس إن شاء الله قدها. Everything that happened in this map in particular. I mean, it was such a back and forth brawl. Besides Mecha Base, were obviously, you know. إيش رأيكم أنتم يا شباب بالمستوى؟ I mean, they had a really good composition to be able to hold on to those chokes. Yeah. Like that mage شوف كيف أبدع الصراحة كلاود. This captive song here is absolutely devastating. Catching on to both of those players, pushing them to hide behind the pillars. هذا play of the game كانت في الماب هذاك 100%. So the captive son then passes on to another player and then detonates once an additional damage has been dealt. Like Alari is so strong at being able to box those players into spaces they really. كوارتز أبدع باستين. شيء مرة حلو. 2-1 في الجيم الأول. الآن الجيم الثاني واليابانيين اختاروا روت 66. الله يعين، ما عندنا الآن فرح، لكن ما في حاجة الفرح. الجيم الأول ضمناه في الجيب، باقي الجيم الثاني. يلا بسم الله. سيجما حقنا كان أقوى من سيجماهم، وباستين حتى والله نقدر نقول عنه الشيء ذا. غيروا هاكو، جابوا لبدح، مدري كيف ينطق اسمه اللي بدح، هم يقولون لبدح. فريق الياباني مسووا تغيير في التانك. بلانكتون ميهوك بدع أمس ضد فرنسا. لازم نفوز جيم زيادة بس صح؟ نعم، عندنا جيم واحد لازم نفوزه وناخذ المباراة كلها. خذ شيك. لا مو شيك جسمك، يدك. يقول يعطيني كمان. ما شاء الله غرق اللي معاه من العرق اللي في يده. اليابانيين اختاروا الخريطة هذه واثقين انهم راح يفوزون فيها. السعودية هذه اول مباراة صح؟ نعم هذه اول مباراة. حطوهم ضد اليابان يظنون ان اليابان راح تمسح السعودية كمان، شالوا منهم يزن، ومع ذلك ما شاء الله تبارك الله السعودية فازت الجيم الاول. يلا بسم الله الجيم الثاني. يصير ناخذ ثلج، هذا وورد كاب على شكل ثلج كانهم مطلعينه من الفريزر حقتي. يلا ابدأوا الجيم. يلا بسم الله دخلنا الجيم. هذا اختيار اليابان بعد ما دعسوا الجيم الأول، لكن ما كان دعس سهل، كان مستوى تقريبا متكافئ. السعودية الحمد لله قدروا يقفلون على الجيم الأول. اليابان اختاروا الجيم هذا واثقين انه راح يفوزون فيه. يلا بسم الله ننطلق.
دبدح اختار بابتست. KSA اختار رود هوك. اختيار جدا مميز صعب. بلانكتون اختار سيجما. هل KSA راح يغير؟ ميهوك اختار انا، يبدع بانا ميهوك. وكلاود هيلاري كالعاده زي ما شفنا في الجيم الاول خطير كان. KSA رجع سيجما قهر لو انه كمل بالرود. سرماجد اختار هيلاري. يلا بسم الله نبدأ. اليابانيين طبعا هنا لازم يوقفون السعودية اللي يحاولون يمشون السيارة هذه. كورس باقي له نقطة كويس. Baptiste in his own right. A lot of these DPS players are, like you mentioned, Moxie. Saudi Arabian team actually moving forward underneath the bridge, given some space here. Meanwhile, Yubi sticking towards that Symmetra. حط الشعوة ده يوبي، حط الترتات. Those right clicks, which were, I believe, just recently buffed. Cloud just drops down below. اختار سيمترا يوبي. Able to find Labda. Mihawk as well onto Yubi. So immediately out of nowhere. السعودية تم مسحهم يا ولد. السعودية. يلا الموجة الثانية إن شاء الله، الموجة الثانية. اليابانيين قدروا يدافعون. السعودية ما مشوا السيارة هذيك المسافة الكبيرة. ميهوك مرة خطير، لازم تخلصون منه. حد يطلع له. سير ماجد راح يسوي فلانك ويتخلص من انا، لكن انتبهوا لهم. نيكو قتل بابتست. شوف كيف الدعم حق ميهوك، ما يخلي سيجما ينقص نص. يلا بسم الله جاري تمشية السيارة، شيء كويس. اليابانيين تراجعوا. راح سمترة. سير ماجد قتل انا، شيء كويس. تقدموا الان. كلاود تخلصوا منه، ما بقي له شيء. كلاود يا ناس. ايكو تخلص من اثنين. Great play from Cloud as well. He's actually able to use his pylon to negate all of that damage coming through from KSA's Sigma Flux, and as a result the Alari stays standing. السعودية كانت عندهم فرصة كبيرة يوم سيجما لقط كلاود. Kingdom of Saudi Arabia coming in with an overclock. We'll have the Symmetra wall to be able to block out some of this poke from both the Echo and the Sojourner. يوبي سوى الالت. They drop it immediately on the engagement. There's that wall. بابتست كمان سوى الالت كويس. التين قويين، قدروا يتخلصون من انا. كفو كوارتز اهم شخصية تخلصوا منه، ولحقوا سيجما. كوارتز حلو. سير ماجد راح، لكن KSA قدر يتخلص من نيكو. كوارتز كمل على ايكو كويس. باقي كلاود تخلصوا منه بس. اي والله ما يروح، والله ما يروح الكلام يا كلاود. سوجورن يلا قدروا يوصلوا النقطة الأولى. السعودية كويس، مشوها سريع من الخنقة هذه. الخنقة هذه مصيبة. السعودية عندهم الآن 3 دقائق يوصلوا النقطة الثانية. رود شوي صعب الموضوع يمسكون هاي جراند، بس نشوف خدها على الأفضل. لازم يلاقون حل كلاود. نيكو قتل بابتست يبدح. حلو يوبي لكن مو حلو. اثنين ماتوا من كل فريقين، لكن الآن السعودية تقدموا. ايش سير ماجد أهم شيء تخلص من واحد.
قبل لا يوقفون. It looks like Saudi Arabia are winning that team fight and Japan kind of going for a soft reset. Yeah, so that was a very aggressive play. Cloud أقواهم. Cloud وميهوك. That Sojourn power slide, but it's actually incredibly similar to what they did with their Sigma. Both ميهوك مرة قوي في الدعم، لازم تخلصوا منه. وإذا تخلصوا من ميهوك يقدرون يتخلصون من التانك حقهم، ولكن لازم ينتبهون لكلاود في الفلانك. What it basically does is it dangles the Sojourn on a string, saying, "Okay, you can get this player, but the Sojourn before you go." يشرب يفتح المساعدة زمزمية، يشرب مويه ويحطها ويقفل ويرجع ويزيد ياخذها يفتحها ويشرب مويه ويقفل ويرجع ويقعد كذا لين يخلص المستقطع. Because remember, Echo is absolutely terrifying any time that your health is below 50% because it means that خض انت وياه. تذكروا انه في خض. يلا بدأ الجيم. سير ماجد تخلص من سيجما. حلو. شفت أول ما يروح كلاود سيجما يلحقه على طول. شوف ميهوك كويس. عارف إنه أنا هناك. سيارة جالس تمشي ما شاء الله. سلام ايكو دفع. سوى الابيلتيات كلها حقته. خلص منه. شفت كيف؟ ميهوك ما يخلي أحد يموت من فريقه. قتل سير ماجد. ونسخ سيجما. لا نسخ. أفضل شخصية يقدر يسخر. لا يطلع بس الألت. كويس. حلو. تخلصوا من إيكو. كفو يا سوجون. كفو يا كوارتز. تخلص من تريسر. إيكو تو اختار تريسر راح. اوه زحلق. الحق اقتل السيجما حقتهم. ليش لا؟ لو يقدر بس يجيب ميهوك من الخلف. لقطوا والله ايكو. كفو يا كوارتز. يلا بسم الله. البوش الأخير يا ناس. عندنا دقيقتين. البوش الأخير. النقطة الأخيرة. قدرنا نتخلص منهم هنا إن شاء الله نقدر نجيب النقطة. يهيك. حط الجدار. كوارتز قتل ايكو. ويحاول يقتل ميهوك. يلا بسم الله. ميهوك اقتل. حلو. قتلنا. يا سلام. لكن لا مو ميهوك. كلاود. سير ماجد تخلص من نيكو. شيء مرة مهم. خلصوا من السيجما. لا الايكو. لا يا ليكو انتبهوا له. خلصوا من ميهوك. كوارتز كيسي قتل ايكو. يا سلام ما شاء الله. عندنا دقيقة و11 ثانية. وصلنا السيارة النقطة الأخيرة. Kingdom of Saudi Arabia just forcing Team Japan into trying to contest with that nano boosted echo, and as a result that payload continues. ما شاء الله تبارك الله. ايش رايكم يا شباب في الاداء؟ مرة كويس من الفريق السعودي. الان الدور على اليابان. هل يقدرون يوصلون النقطة الثالثة بنفس الوقت ولا اقل ولا ما يوصلونها من الاساس؟ ان شاء الله ما يوصلونها من الاساس. خلصوا من ميهوك. خلصوا من كلاود. وان شاء الله وضعكم السليم. Team Japan with a lot of a faster push. Now Team Japan have to be able to set a blistering pace themselves, because if they get slowed down at any point in this map, Dustin, it's not going to be a fun time for any involved. شرحت فيه كل شيء. The way that we were seeing Yubi on point A, the time that Kingdom of Saudi Arabia took to actually try and put those pushes together was because they were waiting for things like the cooldowns and also for Yubi to be able to teleport into a position. دور على اليابان. لازم يدفون السيارة. السعوديين لازم يوقفونهم. شوف
نفس الشخصيات تقريبا، ما في تغيير. بدأوا اليابانيين في دف السيارة. المنعطف هذا هو فنقة حقت النقطة الأولى. عليكو بغي يموت سلو. They try to push that payload. 30 seconds already off the clock. Japan building towards those support ultimates because they're taking some of that. سير ماجد حاول يقتل كلاود. Comes through to try to help his support player, but a lot of that health pool is lost. Nico though comes through. بده باقي شوية ويموت. لا يا بابتست حط المورتاليتي فيلد. كورتس راح. إيكو لازم تبغى منه. سير ماجد لحقه. السعودية ما قدروا يوقفون اليابان الدفعة الأولى للأسف. ولا للآن لا والله بدح راح. اليابان الدفعة الأولى حقتهم مشوا السيارة مو زي السعودية. الله يستر. النقطة الأولى اليابانيين أداء أحسن من السعودية، لكن نشوف النقطة الثانية. لا تخلونهم. فعل الألت. حلو صاد إيكو اللي بدح ببابتست. Team Saudi Arabia got some ultimates for this one, Mox. They've got high ground as well. قل لك لبدح ما شاء الله قاعد يقنص فيهم ببابتست بما أسميه النقف. ينقف فيهم من بعيد طقطقة على الراس لين تشوف الهيل حقه ينقص ويموت. يوبي أخذ نيكو وللأسف يو راح من نيكو. يوبي قتل نيكو وانقتل من إيكو. وسلامتكم. نقدر نقول انه الفريقين الان متكافئين. سير ماجد ما شاء الله. اقول لك حطوا الكاميرا على سير ماجد يا ناس. الابداع كله هناك. السعودية قدروا يمسحون اليابان في النقطة الثانية. اليابان لازم يتراجعون ويكونون الموجة الجديدة حقتهم. Yeah, full reset coming through from Team Japan. Plankton off of the map to not give ultimate charge. Mihawk just standing still so he doesn't get staggered out from the rest of his team. أقصد إهانة بس نلعب دي بي اس واحد ذا الراوند. They've also got the Symmetra turrets set جد ما عندنا لسوجورن كوارتز. This is going to be really tough for Team Japan to break without using an ultimate. بدي بي اس واحد إن شاء الله جالسين ندافع. We've also got Plankton with the signal box. Quartz is looking for that off angle. He's been spotted out. كلاود كيف حيوان. An absolute thorn in the side of Team Japan because there's so much time that they're spending having to make sure دعم ميهوك مرة ما هو سهل. سيجما لقط له 3. المورتاليتي فيلد حقت بابتست في المكان الصحيح. بطل. يو بيسوي الجدار. أبطال والله مسحوا اليابان الموجة الثانية. حلو نقدر نقول النقطة الثانية حقت السعودية أفضل. عدلوا هنا. اليابان عندهم دقيقتين و40 ثانية. إذا إنه كلاود يسوي إنه لعيب بإيلاري عندنا كمان إحنا سير ماجد. يوبي إيش يلعب غير سيمترا؟ أتوقع يلعب شخصية دي بي اس. شفناه في تصفيات لعب توربيون. أتوقع يلعب تريسر. كلاود سوى الالت الله يستر. انتبهوا له المورتاليتي فيلد. يا سلام عليك بابتست. تخلصنا من سيجما حقهم. ميهوك لقط له واحد وكي اس اي قتل ميهوك اهم شيء. For Team Saudi Arabia, Kyuki's able to get one, gets the copy too, so كيوكي قتل سيمترا حقتنا. Crazy at the moment, does get taken out of the copy. لا كوارتز راح. So Kyuki is able to find
إيكو ما يقدر على السيجما، يدور له خصم ثاني. اليابانيين لا زالوا يحركون السيارة. السعودية لازم يتراجعون يكونون موجة جديدة. مداهمة من الخلف، ما هم منتبهين للإيكو لكن كويس، وقتلوه. سمترة حلو، قتلنا الدي بي اس حقهم. ايش يقدرون يسوون؟ جالسين ينتظرون ايكو يرجع. لا تخليه، لا تخليه. قتلنا ايكو حقهم مرة ثانية، باقي عندهم نيكو، خلصوا منه بس. السعودية ما يروحون يتخلصون من السبورت، ما يتخلصون من الدعم حقهم، يتخلصون من الهجوم. هذه الطريقة الصح. لكن تخلصوا من سر ماجد ولبدح، تخلصوا من الدعم حق السعودية. السعودية لازم تراجعون. in the sky even without using his overclock, but he's the last one here for Team Saudi Arabia as he just tries to live on the outside. Eventually QQ will find him. Do they recontest here Moxie with ult? يلا السعودية تراجعوا، كونوا موجة جديدة، لازم يوقفونهم قبل لا ياخذون النقطة، قبل لا ينفتح الباب. وقفوهم. طيب هو الايكو، ايكو قتل يوبي. يا سلام عليك يا كوارتز، يا سلام عليك يا كوارتز. تخلص من ايكو وسيجما وسير ماجد، تخلص من كلاود ومي هوك، دبل كل الاثنين. حلو والله، وقفوهم عند النقطة الثانية. ابطال ابطال عوش. كذا فازوا، كذا فزنا الجيم الثاني، كذا فزنا الجيم الثاني، كذا فزنا الجيم الثاني وفزنا المباراة كلها. معناته السعودية الآن فازت في المباراة الأولى حقتها ضد اليابان، من أقوى المنتخبات الموجودة في المجموعة. الآن عندنا أمريكا كمان لازم نشيل همها، لأن المنتخب الأمريكي فاز المركز الأول على المنطقة حقته. نشوفكم إن شاء الله بكرة، السعودية ضد أمريكا. يزن ولا مو يزن؟ الفريق السعودي يرفع الرأس. يعطيكم العافية على المشاهدة، ابقوا بسلام، واسبوفنيشن is out.